فرحة الأم مش بتتوصف لما الدكتور يقول لها مبروك يا مدام انتي حامل، لكن فرحتها بتزيد لما بتكون حامل في توأم. وأهم حاجة عندها إنهم ييجوا وتبقى صحتهم كويسة. لكن في الصعيد الموضوع مختلف تماما. فلما الأم بتعرف إنها حامل في توأم بتبدأ رحلة من العذاب والبحث عن ناقة حامل، وأول لما تولد الناقة تاخد لبنها علشان ترضع بيها أطفالها التوأم، لأنها لو ما عملتش كده أرواح الأطفال التوأم هتتحول لقطط هتخرج بالليل وتأذي الناس. إيه أصل الموضوع ده اللي هنعرفه في فيديو النهاردة. تابعوا الفيديو الآخر وما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة. في صعيد مصر بينتشر كتير من الخرافات، ودي واحدة منهم، إن الأطفال التوأم أرواحهم بتتحول لقطط وهم نايمين، والقطط دي بتخرج بالليل من البيت. والموضوع ده ناس كتير مصدقاه. وكمان غير موضوع اللبن بتاع الناقة، كمان الأم بتدور على وطواط علشان تاخد دمه وتدهن بيه أطفالها التوأم قبل ما يكملوا 3 أيام، وإلا هيتحولوا القطط بالليل ويخرجوا من البيت علشان يدوروا على اللحوم والأسماك في البيوت التانية. ومن القصص اللي حصلت إن في محافظة السويس كان في طفلين توأم، أول لما بيجي الليل وبيستسلموا للنوم بيروحوا لعالم تاني خالص، وأرواحهم بتبقى قطتين بيلفوا في الشوارع وجوه العمارة وبياكلوا بواقي الأكل. ولو حصل والقطتين دول اتعرضوا لأي أذى يصحى الطفلين اليوم التاني وتكون نفس الحاجة حصلت ليهم وبتظهر على جسمهم، سواء خربشة أو تعوير. ده غير اللي حصل في منطقة الوراق، إن الأب كان راجع من شغله ولقى أطفاله التوأم الولاد فتحوله الباب وبيقولوله إحنا عاوزين ناكل من الفراخ اللي جبتها يا بابا. وهو استغرب هم عرفوا إزاي إنه جايب فراخ وهو لسه ما دخلش الشقة أصلا. فقالوله إنهم شافوه وهو داخل العمارة، فهو رد عليهم إنه ما شافهمش تحت. قالوله إن إحنا كنا القطتين السود الصغيرين اللي موجودين عند باب العمارة، وإنهم كانوا نايمين والقطط دي أرواحهم. خاف الأب على أولاده جدا واضطر يجيب أسرته ويقول لهم على اللي حصل. فقالوله إنه أطفاله أرواحهم بتسكنها أرواح قطط، وقالوله لو قط فيهم عربية خبطته ومات يموت معاه واحد من التوأم، بالرغم من إنهم في بيتهم ما خرجوش ونايمين في سلام. وفضلت حالة التوأم مستمرة لدرجة إن في يوم واحد من التوأم اشتكى لباباه إن واحد من الجيران ضربه بعصاية واتجرح في إيده. فالأب سأله إزاي ضربك وإنت كنت نايم ولسه صاحي؟ قاله إنه كان من ضمن القطط اللي ضربهم جاره في الشارع. لما سأله الأب طب إنت ما لجأتش لأي دكتور نفسي؟ قالوا إنه تواصل مع كذا دكتور وكلهم أكدوا إن حالة الطفلين ملهاش أي تفسير طبي، واللي اتقاله إن الأطفال هيفضلوا كده لحد ما يكبروا، لأن عندهم قريبتهم عندها 50 سنة ولحد دلوقتي روحها بتتحول لقطة. وبيقول إن هو ومراته بيراقبوا أطفالهم كل يوم الصبح وبالليل علشان يحموهم من أي خطر، بالرغم من إن أرواحهم لما بتتحول لقطط بيرفضوا إن حد يمشي وراهم يحميهم. ولما سألوا الأطفال قالوا لهم إنهم بيحسوا إنهم قطط وشايفين كل حاجة حواليهم، ولما بيجوعوا بياكلوا حتى لو من الزبالة، وإنهم بيلفوا على جيرانهم يشوفوا عندهم أكل إيه. وسألوهم هل أصحابكم في العمارة بيخافوا منكم؟ قالوا إنهم في البداية كانوا بيخافوا لكن دلوقتي لأ، لدرجة إنهم بقوا بيعرفوهم وهم بيتحولوا لقطط. وضح أستاذ التفسير في جامعة الأزهر إن اللي بيحصل للطفلين بيرجع لتأثير الجن عليهم، وسهل جدا إنه يبلغهم كل الكلام اللي بيقولوه، وإن الجروح اللي بيصحوا من النوم يلاقوها في جسمهم ما هي إلا تأثير من الجن عليهم. وكان رد الأزهر قال إن ده من الخرافات وإن مفيش أصل في الدين للحكاية دي، وإن مفيش حاجة في القرآن أو السنة بتقول كده، ولا في حد من الصحابة ولا النبي نفسه ورد عنهم كده، وإن مستحيل الإنسان يتحول لحيوان أو طير أو أي حاجة. وإنتم إيه رأيكم في الموضوع ده؟ اكتبولي تحت في الكومنتات. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة.